السلام عليكم ورحمة الله. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على 6 علاجات طبيعية لعلاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. الكحة لها أسباب كتيرة، ممكن يكون سبب الكحة سبب فيروسي، ممكن يكون سبب بكتيري، لكن أشهر أسباب الكحة بيكون سبب فيروسي. والكحة برضو لها أسباب زي لو في التهابات في الجيوب الأنفية، لو في حساسية على الصدر، لو في إفرازات ما خلف الأنف، لو طفل حديث الولادة أو رضيع وعنده ارتجاع في المريء، كل الحاجات دي تسبب لي كحة. لكن موضوع الفيديو ده هنتكلم على ال6 علاجات الطبيعية دي اللي تعالج لي الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. رقم 1 الشوربة. هو مهم جدا الطفل اللي عنده كحة أو سعال يتناول الشوربة بصفة دورية، سواء كانت شوربة لسان عصفور، سواء كانت شوربة دجاج، سواء كانت شوربة لحوم، سواء كانت شوربة خضار، فمهم جدا تناول الشوربة بصفة مستمرة. رقم 2 العلاج الثاني هو عسل النحل. عسل النحل مفيد جدا جدا في تهدئة الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. وعسل النحل بيحتوي على مضادات الأكسدة، هيقوي مناعة الطفل كويس جدا. ممكن حضرتك تدي لطفلك معلقة عسل نحل في اليوم. ممكن حضرتك تعملي عسل النحل وتضيفي عليه عصير الليمون وتضيفي عليه مياه مغلية، ده مشروب كويس جدا في علاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. ممكن عسل النحل ده تحلي بيه السوائل الدافية. العلاج الثالث من العلاجات الطبيعية لعلاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال هو حمام الماء الساخن أو بخار الماء الساخن. إن حضرتك تجهزي الحمام للطفل وطفلك يخش يشم بخار الماء الساخن ده أو ياخد شاور بالماء الساخن. البخار ده بيهدي الكحة والسعال كويس جدا. امهات كتير لما بنيجي نكتب لطفلها جلسات بخار بتقول أنا لا يا دكتور انا خايفه منها، انا خايفه من الجلسات الطفل يتعود عليها. بديل الجلسات ديت هو حمام الماء الساخن. وللعلم جلسات البخار ما فيش منها اي مشاكل خالص والطفل مش بيتعود عليها، فحمام الماء الساخن من الحاجات الكويسه جدا، والبخار ده بيهدي الكحه والسعال والبلغم عند الطفل كويس جدا. العلاج الرابع اللي هو تدليك صدر طفلك بزيوت طبيعية زي زيت النعناع أو زيت جوز الهند. الزيوت الطبيعية ديت والمساج ده لصدر طفلك هيهديلك الكحة كويس جدا. العلاج الخامس من العلاجات الطبيعية لعلاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال هو المشروبات الدافية. لازم طفلك يشرب سوائل دافية كتير زي اليانسون، الحلبة، الكراوية، النعناع، التليو، الجوافة. الحاجات دي كويسة جدا بتهدي الكحة والسعال عند الطفل الرضيع. ويحبذا نحلي الحاجات دي بعسل نحل مكان السكر. ولو جينا نستعمل عسل النحل من ضمن العلاجات للكحة والسعال لازم طفلك يكون معدي عمر السنة. احنا مش بندي الأطفال الرضع عسل نحل إلا بعد عمر السنة. العلاج السادس لعلاج الكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال هو قطرات الأنف وغسيل الأنف. مهم جدا انك تنظفي أنف طفلك كويس قوي، لان معظم اسباب الكحه بيبقى افرازات مخالف الانف. فاتعودي انك تنظفي طفلك بقطرات للانف زي نقط اتروفين او بخاخ ماء البحر، وتعودي انك تنظفي وتغسلي انف طفلك سواء بمحلول الملح او بشفاط الانف او بماء البحر او ببخاخ ماء البحر. طول ما انت منظفه انف طفلك كويس الكحه والسعال والبلغم هتهدى كويس جدا. ده كده الفيديو بتاع النهاردة اللي كلمتكم فيه عن 6 علاجات طبيعية للكحة والسعال والبلغم عند الرضع والأطفال. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم. لو استفدتوا من الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو عشان الناس كلها تستفيد. ولو بتتابعوا الفيديو من على الفيسبوك أو التيك توك شيروا الفيديو كتير عشان الناس كلها تستفيد. لو بتتابعوا الفيديو من على اليوتيوب ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زرار الجرس علشان يجيلكم تنبيه بكل الفيديوهات الجديدة أول بأول. ولو حابين أي مواضيع نتكلم عليها في الفيديوهات القادمة سيبولي تحت في الكومنتات، واشوفكم على خير في الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.